يا مدور عيوب خلق الله وكلك عيوب، ابدأ بنفسك وعقبه دور عيوبها. ما حد في هالكون كامل غير من شلهبوب، وراك تبحث خوافيها وعذروبها. ما انت بولي تحاسبهم ولا انتم غصوب، ان ما خسرت الصداقة تكسب ذنوبها. الظن له وجه متسامح ووجه شحوب، والناس ما تعرف اللي داخل قلوبها. أحد يجي صادق الكلمة والآخر كذوب، وناس ترزز بثوب ما هو بثوبها. واحد طريقة كلامه عن صفاته تنوب، بعض الأوادم تبين لك من أسلوبها. وبعض المجالس مدارس والكلام محسوب، والبعض منها نصيحة لا تجي صوبها. الأولى بالوفاء والمرجلة والشبوب وقلوب أهلها وماكلها ومشروبها، والثانية بالهروج الكاذبة والذنوب، لو ما لقت من تخمه تاكل جنوبها. احرص على من يميزها بياض القلوب، على السجية تواضعها وما جوبها. محبوب لا زرتها وابشر بصدر رحوب، وان غبت عنها ترى ما زلت محبوبها. واتعب على من يدلك لا فقدت الدروب، لا ضقت يدعس لك الضيقة ومندوبها. واللي تظنه بيفزع لك وسجل هروب، سجل عليه القطاعة واعلن حروبها. وافطن لنفسك تعرضها كبار الجيوب، لا شفت قشر السوالف زاد منسوبها. وانحاشك الظلم لا تجزع ولا انتم غلوب، النفس لا بدها ترضى بمكتوبها. تأكد الصدق لو يقعد سنين محجوب، تشرق لها الشمس مهما طول غروبها. ودع الخلايق الخالقها وخلك طروب، ترى التجاهل علاج النفس وحبوبها. من راقب الناس وعيونه عليهم تجوب، بيموت ضايق ولا هو قاطع دروبها.